رغم ان الارض وسيعة الحمام يعني مش كثير، بس صدق في مساحة كبيرة. تحكي انت يعني احتمالية انه الحمام يصل لزورتها صعب، لكن نتعمد نعرف كيف نحط الزرت بطريقة متقنة حتى نمسك الحمام. كل يوم طبعا في حمامتين ثلاثة الطريقة هاي. الدار بعيدة عننا حوالي 200 متر.